الاخوان، السلام عليكم وتحية طيبة للجميع. كنتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير. اليوم الاخوان راح جينا لهنا المنطقة ديالنا، يعني مسقط الراس. نشاركوا معكم الاجواء. يعني احنا في دوار مكرة، جماعة الولجه، اقليم تاونات، رفقه الاخ يونس. معنا هنا الاخ يونس غادي يحاول يهضر لنا شوية على المنطقة اللي السلام كينتمي عليكم ليها وفين الإخوان. فين كبر وفين تزاد وفين تربى. يا الاخوان، هاد الفيرما هادي خدمت فيها انا كانت عندي 14 عام، دابا حنا ولينا الاربعينات. خي يونس. كنت كنخدم هنا ما كانش هاد الشجر هذا كاع، كانت غير الارض هنا، كان كيكون غير الزراعة، وما داروا تبارك الله الفيرما ولات هنا. عرفنا شوية على هذه المنطقة هذه فين اخويا، كاينه. منطقة شراقه، جماعة الولجه، اقليم تاونات. هذه اخويا معروفة تبارك الله بالفرم، الزيتون، الفلاحه، الحمد لله الخير موجود. اللي بغى يزور هذه المنطقة هذه مرحبا به. يعني راه كاين ما يتشاف تبارك حنا الله. ولينا غير زوار، ولينا كنجيو نزورو غير البلاد. كنا شحال هادي عايشين فيها، دابا ولينا كنجيو نزوروها. مرحبا بكم جميعا. الله يحفظك الاخ يونس. يعني راه خوتي راه كاين ما يتشاف. بالنسبة للناس اللي شحال هادي ما زاروا المنطقه، راه كاين ما يتشاف تبارك الله، الطبيعه، الشيء. بنادم يجي يبدل الجو شي شوية ويقيس بحال هذا الخير هذا، تبارك الله اللهم بارك. هادشي راه ما بعيدش على فاس بزاف، يعني غير حط 30 كيلومتر ولا 40. جا خويا عبد الرحيم. كتوصل للمنطقه. تبارك الله راه الخير اخوتي، راه كنتساراو هنايا بلا اذن بلا والو. يعني انا دابا لا ياخذ شي تصويره ولا يدير شي مقطع فيديو ولا هذا، يعني الامور عادية. ها هو السي يونس هنا كيتولع تبارك الله بالشي. اخيرة الله، هذا اللي كيدير 5 دراهم، 6 دراهم، حنا ناكلوه بيليك، رحمه على والديهم. تحياتي ها لكم. انتم تبارك الله الاخوان، ها اللهم بارك. الله يلا الخير. تبارك الله، الله يزيد، الله يزيد من عنده. الله يزيد من الفضل ديالو. ها انتم تبارك الله الاخوان، ها شوف شوف. تبارك الله على مناظر كتحيي الروح. تحية للناس اللي كتبعنا، وتحية للناس اللي كتعرفنا، تحية عامة للمتابعين ديالنا فين ما كانوا، يعني بلادنا، مرحبا بكم. داخل المغرب او خارج المغرب. تبارك الله على خير هذا. تحياتي لكم، وكنتمناو نكونوا عند حسن الظن ديالكم. بما ان المحتوى ديالنا كيعجبكم ديال الطبيعة وكذا، ما فيها باس الا خرجنا شي خريجة زوينة نشاركوها معكم. شاركوا معكم. يعني كاين الناس اللي كيعجبهم هاد المناظر هادي، كيقدموا لنا الشكر، وحتى حنايا عاوتاني راه كيعجبونا دوك الكومونتيرات الزوينين. ما فيها باس نشاركوا معكم الاجواء. وتحياتي لكم اخوتي وتبارك الله عليكم.